كتكون الجوده حتى في السوق كاينه الجوده، والناس في الضيعات كيجيو يشريو من عندنا وكيديو الضيعات. 90 عيد مول، 70 عيد مول، 60 عيد. كطلب 110 ما عطاوكش. سليعات بعناهم ليه، وراه هذه السلعة راه ولاد الغنم. كياخذ سلعه نقية ومليحه وكيبيعوا 20، ما فيش العيب. وتحية الله لكم. ييسر الجميع وكل شيء. مرحبا، كلوا معنا الشوا. الله احنا يسلمك، في مرحبا السميت، بالجميع. احنا في السميت تيط من الليل. مرحبا بالجميع. السلام عليكم خوتي خواتاتي، اليوم كنتواجدوا في السوق الاسبوعي ديال السميت تيط من الليل. غادي نحاولوا نكتشفوا الاثمنه ديال الحولي ونعرفوا واش السوق فيه الجودة ولا ما فيهش. خليكم معايا. غنبداو بهاد السلالة البجعديه، مولاها راه قال لي 76000. ها هي، هذا هو اللي 76. شحال داير هذا في السن؟ السن شحال داير؟ رباعي هاكاك. ها هو راه رباعي 76000. ها هما هنايا السردي. شحال هادو اخويا؟ كطلب 110 ما عطاوكش. شحال عطاوك؟ مازال ما عطاوكش. وقول لي النمرة ديالك الا بغى شي واحد ها حشمتي. بلاش عاجي خوتي. ايوا مزيان. وشحال هاد الخير هذا عامل؟ الخبانه فيه 120. 120. شنو داير في السن هذا؟ رباعي يا اخو، رباعي. رباعي. ومنين هذا؟ هذا من حمد. مزابي. اي مزابي. حتى انت مزابي ولا؟ لا انا مذكوري. ياك؟ مزيان عمي، كنا خوت بحال بحال. كاملين مزابي خوت. كم مذكوري كي كده بحال بحال. انا راني مزابي. انت مزابي؟ انا مزابي من بن حمد. وانا كابر في مزابي. تبارك الله. كابر في مزابي. لا اله الا ياك عجبك نشري لك؟ الله. مليح. امالين الدار عجب. منين البلاد ديال هذا؟ مذاكر. مذاكرة. مذاكرة. هذا تني. تني. شحال الثمن؟ 76. 76. 76000. النمرة؟ 06 12 74 16 38. ها انتم الخوت اللي بغاها هو راه 76000، راه تبارك الله راه مزيان وراه نقي. شحال هاد الخيورات هادو؟ كنقول 120. كتقول 120000. ومنين شحال داير هذا في السن؟ اثنين اثنين. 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 تبارك الله راه باينة لي مزيان. غتفاهم مع الناس ولا والو؟ نتصاوبوا مرحبا. ياك هاد الكسيبه ديالك ولا شارين؟ كسيبتي. الكسيبه ديالك منين؟ مذاكرة. مذاكرة تبارك الله. وقول النمرة ديالك الا بغى شي واحد شي حاجة. هو النمرة التليفون ما خدامش عندي صاحبي، ما نكذبش عليك. ودير شي نمره دابا غادي ما نشوفو. عنديش اش نكذب. انت كتكون ديما هنا في السبيت؟ مرة في السبت، مرة كل مرة وفين. كل مرة وفين. دابا الا بغى شي حتى ديال واحد. الكسيبه عندي انا كنبيع ونزيد، ما عنديش ياك. في الدار. ها كنبيع هاد اللي عندي، كندير ديك السين ولا شنو هي كنبيعها في حالي، ما كنبقاش ايوا مزيان مزيان. ها هما تبارك الله كاين هادو. شحال كيبقاو الثمن ديال هادو؟ 56. 55000. هادو سنان الحليب ياك؟ كاملين تبارك الله. ها هما الخوت هادو راه قالنا 55000، ولكن راه ما عندوش النمرة، كاين هنايا في السبيت. الصراحة السبيت هذا راه فيه ما يدار تبارك الله. سنان الحليب هذا رباعي. اثنين. اثنين. تبارك الله. قلبوه كيتقلب حولي من هنا. تبارك الله كاين. شحال هذا؟ 90000. الريكلو كان شي شاري الريكلو. وكاينين هادو تا هما خوت، ولكن هذا راه رباعي، وهاد الصغير هذا راه 64. يلاه سمعتو دابا قالها. منين المرقد ديالنا انت قلت لي؟ القارة مذاكرة. مذاكرة. مزيان تبارك الله. شحال الاثمنه ديالهم؟ تباعوا. شحال دازوا؟ 72. 72 جملة ولا البياسه؟ جملة. بربعه بهم. بربعه بهم. سنان الحليب. سنان الحليب مزيان. ياك. هما تبارك الله الا مليح، تبارك الله، كيبان عليهم الزين. طيب طيب كلشي. ياك. شنو بان لك هذا العيد هذا العام هذا ان شاء الله؟ هذا العام غيكون زين. غيكون زين. الله يكمل بخير. الدرويش يعيد. كلشي عيد ان شاء الله. ياك. والناس كاع فرحانة. ودابا تلاقيت مع واحد قال لي لا، قال لي ما كاينش. شنو قال لي؟ ما قال لي حتى ما كاينش. عرفتي شنو قال لي؟ قال لي كاين الغل. لا لا، والله الا كاين الرزق تبارك ياك. الله، كاين الرزق. اللي باغي يعيد راه غادي يعيد هذا العام هذا. مول 90 يعيد، مول 70 يعيد، مول 60 يعيد. ايوا صافي، ها هي الهضرة هذه من عند الكساب، قال لك راه كلشي غادي يعيد كلشي إن شاء الله والثمن يعيد. راه غيكون مناسب ان مناسب. شاء الله. هادشي اللي خاص غير بنادم يتوكل على الله ويشري حاجة زوينة. حاجة نقية. ياك. ها هي. ايوا الله يدير الخير. لكل واحد. باقي عندك شي حاجة ولا والو؟ لا، هذا هو اللي بقى. ما غديرش شي حاجة جديدة؟ وان شاء الله نطلبوا الله. 150 الف. بغيتي بجوج؟ شوف يا اختي، تنزل اللي ما شريت تنزل. ما يبرد السوق. بصح كاينه. اللي ما شريت تنزل. وانا تبارك الله شنو داير في السن؟ غتني يلا مطلعتني. يلاه مطلعتني تبارك الله، 150 الف ريال. 150. تبارك الله تبارك الله، راه يستاهلها. منين البليده بعدا؟ مذاكرة. ايوا تبارك الله تبارك الله. كلشي انا غنسول مولاهم دابا ونشوفوا شحال غادي يقول لينا. شحال هذا الخير هذا؟ 64000 اللي طالبين، وعطاوكم 57. جملة ولا البياسه؟ جملة. جملة. وانت باغي دوزهم بياسه جملة كاملين ولا وحده؟ وحده. والله جا الفرادي، جا البياسه، جا اللي جا. ومنين المرقد ديالهم؟ القدام ديال الصاد. 16. مزيان. وشنو بان لكم في هاد العيد هاد العام هذا؟ الخير موجود؟ خير موجود. اييه. جمال ركي. والثمن راه كاين، والدرويش غادي يعيد ان شاء الله. شي يعيد ان شاء الله. ياك. تو واحد ما غادي يتفهم من رزقه. داكشي اللي اللي متابع لي كاين. شي حاجة راه مول غادي 70 يدير. يعيد، مول 80 يعيد. كلشي، كل واحد وغيعيد على قد جيبو. ياك. 56 يعيد ان شاء الله. 56 تا هو يعيد ان شاء الله. ايوا ان شاء الله، هادشي اللي كنتمناو، كنتمناو اللطف من الله. خويا كلشي يعيد، السلعة موجودة. ايوا داكشي حتى حنا اللي كنطلبوا. مليحة كيتعزل بكري. الواحد مع شي جيل واحد. العزل المليح كيتعزل بكري، 3 سيمانه الاخر، 4 ايام الاخر. المليحه كيتعزل. داكشي اللي كاين. اللي بقى ساحة قليله عاد بقى هي الاخر. خوت اللي باغي شي حاجة ياخذ دابا ويحط عند الكساب ديالو ويخليها عند مولاها، التعلاف والمسائل. يلا قول لي خويا النمرة. 0661. 0661. 25. 25. 78. 78. 47. 47. اخوت اللي بغى شي حاجة راه يجي ياخذها من عند السيد. في سيدي مومن. محل في كاين؟ محل في مذاكرة. أيوه. وعندنا المحل كنبيعوا في سيدي مومن. وكيف ما كتشاهدوا معنا الخوت، الرحبه راه كانت صغيرة، وداكشي علاش صافي هذا الفيديو هذا غادي يكون غير صغير. وان شاء الله غادي نمشيو لسوق اسبوعي الحد الجاي، يقدر يكون حد السوالم ولا يقدر يكون شي بلاصة اخرى اللي غادي يكون سوق كبير وغادي نستمتعوا فيه اكثر وغادي نشوفوا ناس بزاف، حيت هنايا صافي هذوك اللي درت عندهم تقريبا هما اللي بغاو يهضروا معنا، اما الاخرين كاين اللي كيقول لك لا، وكاين على حساب كل واحد وشنو وكيفاش داير. كبده اخوت راه دايرة 120 درهم، والدواره كاملة. وشنو بان لك في العيد هاد العام؟ الحمد لله كلشي مع الله اللي جات عند الله زين. ياك؟ كاين كلشي ديال الله. كلشي ديال الله وكاين تربح. كاين الخير ان شاء الله. دابا غادي نعطيو للسيد باش يشوي لينا وغادي نذوقو ونقول لكم داكشي شنو فيه. ودابا معنا واحد من الكسابه، ها هو جا تا هو باش يضرب الشوا ونسولوه. مرحبا خويا، ça va بخير؟ انس خويا مرحبا. الناس كيعرفوني راه كيشوفوني في الرحبه وهذه. ياك. مرحبا خويا. ايوا قول لنا خويا، هذا العام هذا غادي يكون العيد مزيان؟ موجود الخير. ياك. راه يلاه دابا درت بزاف ديال التصريحات مع الناس، موجود الخير، خير موجود. الانسان كيبقى اللي كيعرف يشري كيوفقو الله عز وجل وكيعرف يشري. داكشي اللي كاين باش ما فهمتي؟ يتقولبش. باش ما وشنو كيتقولبش. تقول النصيحة للناس باش ما يتقولبوش؟ نصيحة الناس ما يزربوش، ودابا راه حنا غاديين في الخطة زوينه. حتى انا معاك واخا كنبيعو نشري، حتى انا بغيت الثمن ينقص على الدرويش وكذا وكذا، ماشي هضره وكلام. شنو هي الخطة؟ حقيقيه. الخطة هو باقي الحال حتى يبقى 20 25 15 يوم تخرج الناس تقدى، حيت اصلا البهيمة اليوم راه ناقصه 16000 ريال، 10000 في البهيمه. ياك. والله العظيم اللي كيعرف يشري. اما راه كاين شي وحدين ما يوصلوش الحقيقه، شي قنوات ما كيوصلوش الحقيقه، كيجيو شوف كيجيو الناس كيبداو يسولوهم كيبداو يكذبوا. يقول لي شحال، كيقول لي 116 120 وهو راه باعوها ب 86 90 والله ياك. القسم. باش كيغلي السوق. هذيك اللعبة ديال باش بنادم يجي داخل السوق عارف راه كاين الثمن باش يشري بداك الشيء اللي قال ليه هو، فهمتي القضية كي دايره. فهمتك أخويا. اما الانسان طريت وبشويه، ولا كان شي واحد في العائلة كيعرف يشري ولا هذا، مرحبا به يمشي معاك ويقضي معاك الغرض. حاجة وحده، الانسان ما يزربش، واللي كيمشي الضيعات راه كياخذ الثمن. حنا ماشي ضد هذوك الناس، شوف. ولكن هذوك كيكون عندهم شوية الجوده، لا؟ كتكون الجوده حتى في السوق كاين الجوده، والناس في الضيعات كيجيو يشريو من عندنا وكيديو الضيعات، والله يسمح لهم بلا ما نسمي هذا الشخص، وكيقول لهم راه عندي ولاد الغنم، تا الله يهديه. والله العظيم خدام عندنا من القيسر، هو بارك في الطوموبيل برا وصيفط ديالو الخدامة ديالو، وهذا معروف. انتم عايقين به. وعارفينهم. دخلنا قبل سليعات بعناهم ليه، الغد اللي تطلع ليا دير فيديو في الضيعة ديالو. وانت عارف السلعة راها ديالو. وديالنا، ويقول لهم وراه هذه السلعة راه ولاد الغنم وحنا ما كنشريوش البهايم الملقطه. شنو هي هذه؟ حشوم. كلشي خدام، كلشي بيشري على راسو. الا خداها من عندكم خاص يقول هذه راه خديتها من عند شوف الناس. واحد الكساب راه كيقول معقول وكيهضر ومعري وجهه، وهذاك راه ولد الناس الله يعطيه الصحة. تحياتي لك ابن الرضا، راه ولد الناس وكيخاف الله والله يسهل عليه، ولا كان مريض الله يشافيه، راه كان مريض مسكين كيجي يتقدم في الجمعة الكيسان عند الناس زوينين، كياخذ سلعه نقية ومليحه وكيبيعوا يشري، ما فيش العيب وما كاينش شي حاجة ديال الغدر. ووحدين كيجيو يتقداو مخبين وكيمشي كيبدا يقول لك ولاد الغنم، لا حنا ما عندناش البهيم ملقطه، اتقى الله، حشومه. بيع وشري على راسك، خلي الناس في السوق تما تبيع وتشري على راسها، وكلشي كيترزق الله. دابا شي نصيحة اللي تقول الناس كيفاش يقلبوا، كيفاش هذه، كيفاش تقليب. شوف تقلب راه باين، الانسان يقلب ويدوز يدو على البهيمة كاملة وكذا باش يشوف واش كاين الصفا، ما كاينش العر، ما كاينش الحبوب، كيكون عاوتاني المحصور زير ليه فمو نيفو مزيان بيدك حتى يبقى يديرها. هاي ملي يخرج البول حاشاكم عرفوا انا ما محصور ما والو، ويكون شوف بحالي دابا انا ما كنعرفش نشري، غادي نستافد من هادشي اللي قلتي شوف دابا. مرحبا بك جي، الله يحفظك. والناس اي واحد بغى يجي للرحبه ما كان عندي نقضي وقول معاه، لي النمرة ما ديالك. كانش عندي والله تندور نشري معاه في سبيل الله. وقول لي 06 01 200 200. ومرحبا بالجميع الاخوان، وهذا السيد راه قناة الصدق والحقيقه، عاونوه وبارطاجيو معاه وديروا subscribe ولا يسر الجميع، والخير راه موجود وما تخافوش، راه الله اللي كيرزق. وبنادم ما يزربش. ما يزربش. شوف الا الانسان خرج متوكل على الله عز وجل وخارج بنيه انه باغي ياخذ اضحية العيد وانه لله في سبيل الله، كيسر ليه الله والامور كتمشي. خارج باغي تعيق على الجيران، باغي حتى تشري كبار من الناس وكذا وكذا، راه باش يتسمى راني خديت حولي كبير، راه ربي كيطيحوا في ولاد الحرام. وتحية الله لكم. ييسر الجميع وكل شيء. مرحبا، كلوا معنا الشوا. الله يسلمك. مرحبا بالجميع. احنا في السبيط تيط من الليل، مرحبا بالجميع. مرحبا بالجميع، وتحياتي للدري هذا، الله ييسر ليه، الله يسهل الامور.